صباح الخير عليكم الغزالات، كي دايرين؟ نهار نكمل معكم الفيديو ديال البارح اللي كنت كنصور. ما كملتش لكم لحقاش درت اون سيست وصافي فقت. كانت باقي عندي ديك البصاره ما طيبتش فريمون العشاء. المهم دوزت لا سواغي قدام التلفازه وصافي. هادشي اللي كاين، يافي غيان سبيسيال باش نبارطاجي معكم. ودابا اليوم الصباح فقت راني جمعت وفطرت، يعني مبقاتليش شي حاجه كثيره. صوني عليا لو ليفرور الكوليسيمو. غادي نوريكم شنو خديت وغادي نجرب معكم هاد لاباري اليوم. ما تسولونيش منين خديتها، ها هي باينه. لحقاش شي مرات في لي فيديو واخا كنقول السميه ديال الموقع ولا هذا كنلقى الاسئله تاعها يجي ديال الله بحال ما كتسمعوش شنو كنقول. المهم هذا كومونديتو مع سي ديسكونت. اوب لا، كما كتشوفوا دائما لومبالاج كيكون او توب. هذه هي لاباري اللي كومونديتها البنات. سي ان كويسور دو ري او ميم طون ديال لا فابور الخضره. عندي واحد كيخدم في الميكرو اوند مي ماشي عملي وماشي صحي. وكذلك في لي ماغازان كنلقى غير ديال البلاستيك. كنت باغا شي حاجه بحال هكا يعني صحيحه وتكون هكا ديال اما اينوكس ولا المهم شي حاجه في هذا الستيل هذا واللي ما تاخذليش بلاصه بزاف. دونك هذا من عند لا مارك تيك وود، ماركه اللي معروفه وما غالياش بزاف. واللي عجبني فيه تقدروا تسلقوا فيه الروز بلا فابور، وعندكم واحد البلاصه اللي ديروا فيها الخضره. فكيكونوا لي كنلقى بزاف لي كويسور دو فابور ديال الغي في لي ماغازان اولا اون لين، مي كنلقى غير ديال الغي بوحدو. دونك هذا ديروا فيه لو غي او ميم طون ديروا فيه الخضره. غادي نوريكم كيفاش داير من الداخل وان شاء الله غادي نجربوا معكم دابا شويه، يعني كراش تيست. وهذا البرودوي البنات راني شريته من فلوسي ماشي بارتناريا. ملي كتكون بارتناريا راني كنقولها لكم. دونك انا كنت خايفه يكون صغير، مي الصراحه كيبان ليا الحجم ديالو غيكون فوالا. دونك هنا فين كنديروا الخضره البنات في هذا الكسكاس هذا. كنت خايفه انه يكون صغير كوميم. فرانشمون ملي كتشوفوا لا طاي في لو سيت كيبان صغير، فيه حتى العبار الليتر. شحال ديروا كاب، شحال من كاس، شحال من الصراحه غيان ادير. هذه سوربريز زوينه. كنت كنتوقع انه يكون صغيور. وكاينه واحد لا سباتول باش كتديروا الروز، وهنا هذا هو الكاس اللي كتعبروا به. فرانشمون سوربريز، ولكن من لا طاي لان فريمون الا تشوفوا البرودوي في الموقع غادي يبان لكم صغيور، مي كبير. انا قلت يعني فور اون بيرسون ولا دو، مي هذا يصلح ليا حتى الضيافه. كان نبغي ندير الروز اولا نفور الخضيره. شفتوا كيفاش داير بحال كسكاس. فرانشمون غيان ادير. وهذا كان البنات داير 23 اورو. ولقيت بزاف ديال لي كومونتير الناس شاكرينو. كما قلت لكم كاينين اون بلاستيك يا ميم موان شير، كيكونوا عندهم دي كوفركل بلاستيك فيهم دي كومبارتيمون. مي ديك القضيه ديال لي كومبارتيمون انا سا مارونج با. دونك هكا ديروا الروز لتحت والخضره ديالكم الفوق اللي بغيتو تفوروه. صراحه زوين حتى الديزاين ديالو انا عجبني فيه. هنا فاش هاد غادي نشوف المانيوال ديال ليوتيليزاسيون. دونك هذه هي لا ريفيرونس. تيكوود بوزيتيف تكنولوجي كويسون ري كويسون فابور. فيه يطرو و 800 1,8 لتر 2 en 1. فوالا هادو هما المعلومات اللي نقدر نعطيكم. اونتي اديرونت فوالا. طيبوا فيه الغي لي بات و لي ليغوم و لي بواسون. دونك هادشي كامل تقدروا طيبوهم في لا فابور. دونك انا سا مارونج لحقاش كنحاول ناكل شويه الخضره بلوس كو افون. دونك فوالا قولوا لي كيفاش جاكم، ولا شي وحده فايته. انا مجربه هاد الماركه في التلفازه القديمه اللي كانت عند راجلي، ما عرفت شحال من عام. هاد لا ماركه هذه كما قلت لكم معروفه، ولكن ماشي اون غروند مارك، مي صافا التلفازه يعني حتى عطيناها ما عمرها خسرات لينا.
دوكو لو بري كان يعني جذبني البري انه سي با شير. والصراحه انا راني كنهضر معاكم وشي سوربريز، ما عرفتش واش كتبان لكم لا طاي ديالو، لحقاش في الموقع كيبان صغيور. بلاتي نحاول نقرب. المهم المقارنه مع يدي مي فريمون يعني ديروا فيه واحد الكيلو ديال الروز نتوما والجيران. كان كيبان ليا صغيور في الموقع، فرانشمون زوين. فوالا جو بونس كاين شي طريقه باش تتصرف. لي زاكسيسوار اللي كاينين معاه فرانشمون لو توب. فوالا كنبغي نقول لكم شكرا للبنات اللي كيتيقوا فيا، اللي كومونداو لي باسكيت من عند فيلا. واحد البنت قالت لي شافتها عند شي يوتيوبوز وكومونداتها وخرج ليها فيها الديفو ولا ما عرفتها شنو، ما عرفتش انا واش خديتيها من نفس الموقع اللي خديته انايا. مي الحمد لله البنات اللي خداوها لحد الساعه لي روتور ديالهم كلهم عجباتهم، وكتجي مريحه في اللبسه بزاف هذيك السبرديله ديال الفيلا. وان شاء الله نبقى نبارطاجي معكم الهميزات بحال هادو. دونك الا خديتو هاد الكويسور هذا ديال الروز وديال الخضراء خليوه لي في التعاليق، ولا فايتين جربتوه كذلك. فوالا غادي نجربو معكم اليوم ان شاء الله. دونك غادي نجرب معكم هاد الكويسور ديال الغي ولي ليغوم اول مره. المهم انا قريت داك الكتيب فيت في، يعني سي با غون شوز ا كومبروندر. تقريبا كاع لي كويسور الكتريك كيخدموا بنفس الطريقه. دونك اول حاجه كينصحوا بطبيعه الحال انكم تغسلوا الكوفركل وهاد لي دو، هذا الكسكاس الفوقاني وهذا الدخلاني، شفتوش مزيان تغسلوهم، لان كيكونوا باقي جداد يقدروا يكونوا فيهم دي برودوي شيميك او شي حاجه بحال هكا. اوبلا هذا كذلك. ومن الاحسن دائما فاش تبغيو تبلاصيو فيه شي حاجه خص يكون لداخل. حاجه غادي نبرونشي لاباراي مع الضوء. فوالا باش تشعلوه كاين اللور، كاينه هنا اون و اوف 01 تبركوا على واحد. وهنايا القدام الا لاحظتوا عندكم كويسون اولا مانتيان او شو، يعني تقدروا طيبوه وهو كيبقى اوتوماتيكمون مخلي لكم الماكله سخونه حتى كتجيو تطفيه، الا طفيتو في ديك الساعه. وتقدروا تسخنوا فيه الماكله، لان قريت داك الكتاب بحال دابا الا برد لكم الروز كتزيدوا فيه واحد المقدار ديال الماء وكتعاودوا تسخنوه. دونك هاد القضيه فيه زوينه، يعني الا ما كنتوش غتستعملوا الماكله ديك الساعه تقدروا تخليوها مبرونشيه وكتبقى سخونه. دونك انا عندي هنايا بطاطا اللي قطعتها طريفات وخيزو غادي ندير غدا وعشاء مره واحده، وغادي ندير شويه ديال الروز. هذا الروز الصفر. ضروري تستعملوا شي حاجه هكا بلاستيك باش ما تجردوش هادوك لي بول اللي كاينين لداخل. وغادي نستعمل كما دايرين في الكتيب هاد الكاس باش نعبر الروز ونعبر الماء. غادي نحيد هذا، ما غاديش نستعمل كميه كبيره كما شفتوا البول راه كبير. وغادي ندير الكاس الاول. هوب ندير جوج كيسان. ما تشعلوها البنات حتى ديروا الروز ديالكم وكلشي وتسدوه. انا درت خطا. غادي ندير الماء غير المره الاولى، من بعد كتعاودوا تبقاو ديروا الماء، يعني نتوما اللي كتحسبوا العبار. الماء خصو يغطي الروز. غادي ندير من 3 حتى 3 ايكار. صافي دابا غادي نحط الخضره هنايا. غادي ندير البطاطا واحد الجهه
بحال هكا. وهنا غادي ندير خيزو صافي. دابا غادي نشعل عليه. هنايا غادي ندير كويسون وصافي. ونرجع من بعد. هو اصلا ملي كيطيب الروز كيدير واحد السينيال. صافي البنات، انا مشيت نقضي شغلي، جيت لقيتو دار ماتيان او شو. منين يعني نشف الماء وطاب الروز طفى بوحديتو، ما كيطفاش كاريمون، مي كيبقاش هاد السخونيه. دونك غادي نفتحو معاكم. كيقول لك خلي 5 دقائق عاد فتحوه على حساب لا فابور و بور دي ريزون دو سيكوريتي. دونك غادي نخليه شويه وغادي نفتحو. المهم فرانشمون سا ليغ با مال، يعني سي براتيك. مشيت كنقضي شغلي، راني كنت جالسه كنطوي فواحد الحوايج شويه سوفلي و يعني دغيا وما سمعت حتى شي حاجه. المهم حتى جيت لقيت البوله ديال السخونيه شاعله وديال اللي كانت كطيب طفات. دونك بسم الله. فوالا كما كتشوفوا بحال الكسكاس العادي. ما غاديش نقدر نحيدها دابا حيت سخونه، بحق عندها هاد لي بواني. دونك سي براتيك فرانشمون سي سوبر. غادي نحيد هذا باش نشوف لو ري. دونك الخضيره ديالي طابت و لو ري كما كتشوفوا حتى هو طاب ونشف من الماء. خاص غير دابا نشد الدوزاج ديال لو ري وعلى حساب النوعيه ديال الروز. صراحه صالح با مال. فوالا هذا هو الكراش تيست ديال هاد لا ماشين هادي. جيسبر نكون فدتكم بشي حاجه. و سي يا دو نوفو غادي نعاود نتيستيها ونقول لكم شنو كاين. شوفوا الروز كيشهي. حاجه وحده البنات نسيتها هي الملح، ولكن معليش غادي نزيدو دابا. غنخلط الخضره ديالي. كما شفتوا انا صيفط الفينيغريت وزدت شويه ديال الروز، يعني على حسب الكميه. البطاطا الاخرى خليتها حتى من بعد الغدا ناكلها، لان اصلا هادشي راه بزاف. وغادي نزيد المايس اللي غسلته وسقطرته. ضروري تغسلوها البنات المايس ملي كيكون معلب. كتبقى سلطه صحيه وما فيهاش لي دم، سهله وسريعه التحضير. غادي نزيد الطون، غندير بعدا شويه ديال البيرسيل، ما عنديش طري، غير هكا باش يعطي لا كولور. والطون استعملت الطون ديال الماء ماشي ديال الزيت. نحاول نديرو شرائح. ممكن تزيدوا جلبانه، اللوبيا، هذه غير اول استعمال ديال الكويسور. بغيت نشوف واش غادي يطيب ليا داكشي مزيان، كذلك نبارطاجي معكم هاد التجربه. مي الا بغيتو نبقى نبارطاجي معكم كاع الوصفات اللي غنديرهم بهاد لا ماشين، خليوها ليا في التعليق. فوالا
هوب الملحه هي هذيك، مع انني نسيت الملحه في الروز البنات. عندي هنا واحد البيضه غادي نخليها باش نزين بها. كما كتشوفوا نتوما التقديم كتحطوه كما بغيتو. بطبيعه الحال ما غاديش ناكل هذه الكميه كامله البنات، هذه غير باش نوريكم كيفاش خدمت هذيك لا ماشين وشنو الشهيوات اللي تقدروا ديروا بهم. فوالا البنات، كنتمنى فيديو اليوم تنال اعجابكم، وما تبخلوش عليا بلايك باش تشجعوني اكثر واكثر، كذلك تبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم. كنقول لكم شكرا على المتابعه، والى الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم.